شوربة مقطفه ولا شوربة فداوش ولا شوربة vermicelle كيما معروفة عندنا حنا كامل الجزائريين. هذه الشوربة واش راح نديروا في الشوربة تاعنا اليوم؟ راح نديروا فيها القرنون حبيبه، هذه شوربة المديه اللي يعيطوا لها شوربة ربيعيه. عندنا حبه قرنون، زوج حبات طوماطيش، بوكي تاع النعناع، زوج حبيبات فلفل نديروهم في الاخر، وعندنا حبه تاع القرعة، عرف تاع الكرافس، حفينة جلبانه، وعندي هنايا استعملت هدايا في الربيع يكون هدايا البصل، نديرو ثلاثة هكذايا ولا وحده كبيرة، وعندنا هذا حشيش مقطفه ولا القزبر، وعندنا ال vermicelle، طوماطيش تاع البوايط زوج مغارف، وعندي مغرفه تاع الفلفل اللي نطيبوه، وعندنا السمن اللي هو مغرفه، وعندي الحيمه مشحمه، اللحم المشحم اللي لازم يكون في الشوربة الجزائرية اللي نديروها. اي شوربة تحب اللحم مشحم غنمي. يلا نبداو نديروها. اول حاجة نديروها نحطوا السمن والزيت، زوج مغارف تاع الزيت ونحطوا عليهم السمن. نزيدو هنايا اللحم تاع الغنمي، وندير هنايا الملح، فلفل الكحل. شوفوا لي هنايا البصل نحط هكذايا الكمية هذه اللي تكفينا. وهنايا الشوربة تحب البصل زوج حبات ولا ثلاثة يكونوا متوسطين ولا حبه كبيرة، نحطوها فوق النار ونخليوها تتقلى. خليو هكذايا اللحم حتى يدخلوا الطياب هكذا، يتقلى ويطيب وياخذ هذيك البنه البنينه تاع الفلفل الكحل والسمن والملح، ومن بعد نزيدوا له هكذا العكري حتى هكذايا يتقلى معاه غير شوية برك، ولا كان عكري غبرة ما تحطوهش حتى تمرقوا. شوفوا هنايا البنه البنينه تاع اللحم كي نديروا له قطيره تاع الماء اللي نطيبوه فيها. شوفوا نطيبوا قبل هنايا اللحم في هذه القطرة تاع الماء ونخليوه حتى يدخلوا طيب مليح مليح، وبعد نعاودوا نرجعوا ليه. زوج حبات طوماطيش ندير لهم الملح ونحطهم في ال micro-ondes يدبالوا، ولا تحبوا تفوروهم فوق الطنجره تاعكم ولا القدرة تاع الشوربة. بعد ما طاب اللحم ندخلو في la cocotte تاعنا، نزيدو فيها هنا الحميصه. اللحم كيفاش طاب هنايا زبدة، وشوفوا لي اللون شحال شباب. هنا نزيدو الجلبانه الحميصه ونزيدو عليها هنايا le bouquet هذا هكذا le bouquet، ونزيدو هنايا عندنا كيما راكم تشوفوا عندي القرنون الكرافس والقرعه بعد ما تقطعتهم هكذايا صغار هكذا. هذه هي الشربه الربيعيه تاع المديه، نقطعوا كلش صغير، نخليوها هكذايا الطيب في هاد القطيره تاع الماء، ومن بعد نعاودو نوليو ليها باش نمرقوها. نزيد هنايا زوج مغارف طوماطيش ونرحيهم مع الطوماطيش اللي كنت دبلتها وخرجت لي ماها، هنا ما زدتلاش كاع الماء. هنايا نصفيو البوكي هذايا اللي كنا درناه، وشوفوا لي الشوربة الخضرة واللحم طابوا هكذايا مع بعضهم، واللحم وكان ذوقوا البنه تاعو اللي راهي هنايا، واش نقول لكم هذا بنين بزاف اللحم في هذه المرحلة. نحطوا هكذايا طوماطيش رحيناها مع la tomate conserve، ونزيدوا عليها كميشه تاع القزبر والنعناع ونمرقوها بالماء يغلي هكذا كيما راكم، الكمية اللي تكفينا. طبعا الحين تقولوا لي كيفاش تعرفي الكمية تاع الماء؟ شوفوا الكمية تاع الماء تتحكم فيها الكمية تاع الطوماطيش اللي درناها لها. شوفوا حنايا الشوربة نحبوها ما ثقيلة ما هي خفيفة، شوفوا نحبوها هكذا صافية مريقتها تجي هايلة. نحط هنايا الفلفل، شوفوا كيفاش راهي تغلي، نحط زوج ريسان كاملين، ونجيبو هنا ال vermicelle هي المهمة جدا. هنايا انا في قدرتي هذه رايحة ندير زوج كميشات، شوفوا ما نزيدش فوق هاد الزوج كميشات، شوفوا هكذا وما نزيدش، مكاش هنايا الكرم والجود. هنا ديروا بالشحه ال vermicelle باش شريبتكم تجيكم شابه وما تجيكمش الشربه ثقيلة. هنايا هذه تكفيني، دوك نخليها طيب تغلي ومن بعد نعاود نولي ليها ونطفي لها في زوج دقائق، ما نخليهاش اكثر من زوج دقائق. وكان نخليها اكثر من زوج دقائق واش راح يصرى لها؟ الشوربة راح تتعجن لكم. ال vermicelle كيفاش بانت، نزيدوا لها شوية تاع القزبر والنعناع ونزيدوا لها معاه شوية ورق تاع الكرافس، وشوفوا لي الشوربة هذه هي ال vermicelle. دركا 3 دقائق ونطفي لها. شوفوا هنايا راهي هكذا دوك طيب في سخانتها تكمل. شوف راهي تشهي ريحتها. جليل واش رايك في الريحة؟ ريحه ندير البوريك ب la pâte à filo كيما راكم تشوفوا، راح نقسمها على هكذايا قطع على حساب واش كانت ملويه، رايحة نقطعها هنايا، ندير هكذايا نقطعها بالموس ب la roulette واش كان عندكم هكذا، وحاولوا باش تكون بنفس الحجم. انا هنا راهي نخدموا بالوحدة، بسم الله. هادو رايحة نقليهم، يعني هنا ما ندهنهم ما والو، ناخذو بالوحده. بسم الله. نحطوا شوية la farce هنا. هذه la farce راهي فيها اللحم، السلق، هنا راني دايرة زوج ورقات ماشي ورقه، السلق، البصل، ملح، فلفل كحل واللحم مرحي هكذا، ونحطهم. نقطعوا هذه شوية هكذا بالموس باش تجينا حبه صامصه متحوفه. نكملهم ونروح نقليهم. شوف، نبدا اول حاجة نحط هكذا كيما راكم تشوفوا، نقلي من كل جهه. هذه نقدروا نقليوها، نقدروا نديروها كيما نحبوا، في ال four بالزبده ولا بالسمن، كيما تحبوا تقدروا ديروها هكذايا. نحطهم كامل، نقليهم في الزيت ونقلب، كيما تقدروا ديروهم في la friteuse. انا la friteuse ما فيهاش الزيت اليوم. نقلبوهم يتحمروا من كل جهة ونخليوهم يتقطروا فوق الورق ولا. وهنا تحبوا تزيدوا لهم فروماج، نتوما حرين. انا هنا ما درتش الفروماج، خليت اللحم بالسلق والبصل، راه يجي واحد السامسه مالحة تهبل بالبنه، ولا بوراك سامسه. نحيوهم ونحطوهم مع القارص، الله الله، والشريبه اللي طيبناها. شريبه وبوراك مقرمش، الله الله، واش نحكي لكم، شهيتكم في الجنه. شوف كيفاش تجي الورقة خفيفة وسهلة باش نديروها وتجي مقليه. ما شاء الله.